السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعي قناة وصفحة أثاث ثقة، دائما بغرف النوم الجميلة كما عودتكم أثاث ثقة. اليوم جبنا لكم غرفة نوم يوزرسيف 3، مور ما كنتو شفتوا يوزرسيف 2. خوتنا راح يرافقنا في هذا الفيديو الأخ حليم وراح يشرح لنا بالتفصيل. خوتنا نتمنى تنال إعجابكم هذه الغرفة. خوتي خواتاتي، بعد ما ضربتوا عليها المحاضر نروح نشرح لكم هذه يوزرسيف 3 اللي خرجت قوة الله يبارك. وكما عودناكم وصلت الطلبيات على اليوزرسيف وحنا وفرناها لكم وجبناها لكم مرفوده على الارض كما حب المشاهد تاعنا والزبائن تاعنا. حنا راهي موجودة في محل اثاث ثقة. خوتنا بعد باش اليوزرسيف 2 اللي درنا à panneaux وهنا بزجاج، هذه درناها كاع à panneaux les deux côtés، هنايا درناها بزجاج noir. خوتنا la finition في محل اثاث ثقة هذه حاجة معروفة. خوتنا شوف دائما la finition وال finish تاع اللوح يبان. هذه يوزرسيف 3 la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 30، la hauteur تاعها درنا فيها 2 متر 20، فيها زوج بيبان مزلقه مرفوده على الارض مكتوبة بي غازيل للتسيير كذا، حاجة من نوع رفيع. نبداكم بالباب الاولى. الباب الاولى بسم الله. الباب الاولى درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères دائما نقولوا 5 طبقات. في محل اثاث ثقة تلفت خيرك يلا، 1 2 3 4 5 تلفت الله يبارك. نزيدو نروحو la garde-robe تاعها. la garde-robe تاعها اللي درنا فيها الزجاج noir، ال design يخرج مع ال à panneaux متلاصق. هاوليكم خاوتنا هذا ال design واش تشوف في ال à panneau ولا في الزجاج خدمة واحدة. la garde-robe تاعها هاي ليكم خاوتنا درنا فيها طاجيره، هنا تجي traîne côté toujours 60 على جال les costumes les tailleurs باش ما يتكرفشوش خاوتنا، كيما تحطو كيما يبقى. نزيدو نروحو لباب troisième. باب ال troisième كذا ومثله، فيها 4 طبقات. دائما نقولوا 5، كي نقولوا 4 طاجيرات نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. ثاني تلفت خيرك يلا. خاوتي خواتاتي بعد ما شفتوا la garde-robe تاعها روحوا les lits تاعها. les lits تاعها واش تشوف في la garde-robe la finition تشوفوا في les lits. Les lits les montants كاع bois rouge، هنا خدمناه بال anti-tache، حاجة من نوع الرفيع. كما قلنا لكم les lits تاعو دائما نخدموه بامد 60 على امد 90. خاوتنا هذه زدنا فيها petit dossier même temps coffre même temps يولي بوف، حاجة الله يبارك. خاوتنا زدنا نوضح لكم les lits تاعها. Les lits تاعها 1 60 على 1 90، زدنا له هذه يولي ب 2 متر 30. Les tables de nuit تاعها هام لكم خاوتنا. ال design واش تشوفي la garde-robe ولا في les tables de nuit تخرج motif واحد ومرفوده على الارض كذا ومثليه، مخدومة على حسب الطلبيات تاع الزبائن تاعنا وعشاق اثاث الثقة. خاوتنا هنايا درنا فيها un tiroir غامق la finition كيما تشوف من برا تشوف من الداخل. هنا درنا فيها قاعة زجاجيه في ال noir، حاجة من نوع رفيع. خاوتنا كي نحسبوا من table de nuit ل table de nuit نلقاوه 2 متر 70. نحن منا من ال grand dossier ل petit dossier يخرج لك ب 2 متر 30. هذا petit dossier même temps coffre même temps pouf. خاوتي خواتاتي بعد ما شفتوا les lits تاعها روحوا la coiffeuse. La coiffeuse تاعها اللي درنا فيها 3 tiroirs تخرج متلاصقه مع la garde-robe ولا les lits ولا table de nuit ولا la coiffeuse، خدمة واحدة مرفوده على الارض مكتوبة pied gazelle finition الله يبارك. ال design هذا يخرج متابع مع la garde-robe ولا les tables de nuit خدمة واحدة. La table de nuit تاعها و la coiffeuse اللي درنا فيها 3 tiroirs بسم الله 1 2 3. خاوتنا la finition ما تشوفهاش غير من برا، تشوفها حتى من الداخل bien propre bien fini، خدمة متقونه الله يبارك. هنا درنا لها قاعة زجاجيه في ال noir. La coiffeuse تاعها هنايا ال montant كاع بال bois rouge، وهنا درنا لها الزجاج blanc، حاجة الله يبارك. خاوتنا. بعد ما قلنا لكم شفتوا ليزارسيف 1، ليزارسيف 2، انا جبنا لكم ليزارسيف 3 بشكل واحد اخر و bloc واحد اخر، وخرجت قوة الله يبارك. وكما قلنا لكم خاوتنا السعر تاعها يبقى هو هو 12800 بالنقل والتركيب على 58 ولاية. خاوتنا واش نقول لكم، اي حاجة تعجبكم في المحل سواء les archives ولا صالون ولا table salle à manger، اتصلوا بنا على الارقام الخاصة وحنا رانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم دائما ان شاء الله نكون خفيف عليكم، ومن هذا المنبر نقول لكم بعد الكلام سلام.